السلام عليكم. نتمنى لا فيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا فيديو التالي بالنسبه للكور تاع لي سويت نيميريك. في هذا الفيديو هذه غادي نشوفوا لا بارتي 2 غادي نشوفوا فيها ليميت ديون سويت نيميريك. في هذا الفيديو غادي نشوفوا بتيت ا ليميت انفيني دي سويت ايزيال. من بعد غنشوفوا لا كونفيرجونس دون سويت نيميريك غادي نشوفوا فيها ديفينيسيون اي بروبوزيسيون اي ابري غادي نحاولوا نديروا هاد لابليكاسيون هادي. دونك نرجعوا لي ليميت انفيني دي سويت ايزيال ونبداو على بركه الله. دونك في هذا سميتو شنو قالوا لنا في لا بروبوزيسيون؟ قالوا لنا سوا بي ان اونتري ناتوريل سي بيريو ايغال à 3 alors on a donc la première limite usuelle il y a la limite quand n tend vers plus l'infini de n et plus l'infini. La deuxième il y a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع n carré هي plus l'infini. من اخر بحال كنديروا بحال من اخر ماشي هادشي اللي كنديروا بحال كنديروا بلس لانفيني او كاري عطاتني هي بلس لانفيني فوا بلس لانفيني اللي هي plus l'infini. Et en général, la limite quand n tend vers plus l'infini de n à la puissance p غتعطينا هي plus l'infini plus l'infini plus l'infini et p fois غتعطينا هي plus l'infini. Donc هذه صحيحة pour toute p supérieure égale à 3 بالنسبة ل 1 و 2 هما درناهم هنا. Donc la limite أخرى usuelle هي هذه هي la limite quand n tend vers plus l'infini تاع الراسين دو ان هنا بحال كنديروا الراسين تاع بلس لانفيني هي بلس لانفيني. هنا بالنسبه درنا الراسين كاري وهذه صحيحه حتى بالنسبه الراسين بي ام كيف ما بغات تكون. دونك الراسين تاع بي اي ام تاع ان كتساوي بلس لانفيني. دونك هذه صحيحه بالنسبه للراسين كاري وصحيحه بالنسبه للراسين بي ام كيف ما بغا يكون داك بي خص غير يكون supérieur égal à 2 وصافي. نمشيو دابا للبارتي بي. هذه هي لابارتي ا. نمشيو دابا للبارتي بي. في لابارتي بي قلنا غادي نشوفو la convergence d'une suite numérique. Donc, je vous mets la définition. Quand est-ce qu'on dit qu'une suite a la convergence ou la divergente? Donc, on dit qu'une suite numérique est convergence, focage, si il admet, la suite admet une limite réelle. الدول بال فهاد لي ليميت هادي راه سون انفيني. هاد لي ليميت هادو راه ماشي غيال. هاد لي ليميت سون انفيني. دونك كنقولوا بان واحد لا سويت راه كونفيرجونس فوقاش الا كانت لا ليميت تاع ديك لا سويت ايغالا ان ريال. كنقولوا راه لا سويت كونفيرجونس. وفي الكونترير ملي كتكون لا ليميت ايغالا بلس لانفيني ولا ما كايناش كنقولوا بان لا سويت اي ديفيرجونت. مزيان نمشيو لا بروبوزيسيون. اللي باقي ما فهمش لا كونفيرجونت واحد لا سويت كنقولوا راه كونفيرجونت فوقاش الا كانت لا ليميت تاعها ايغالا ان ريال وملي كتكون لا ليميت ايغالا بلس لانفيني ولا نيكزيست با كنقولوا بان لا سويت اي ديفيرجونت. نمشيو دابا لا بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون قالوا لنا سوا كا ان ريال عطاونا بي ان اونتي ناتوريل نون نول قالوا لنا الور دونك parmi les suites اللي هما convergentes هما هادو. la limite quand n tend vers plus l'infini تاع k على n à la puissance p شحال غتكون كتساوي شحال هي لا ليميت تاع الدينوميناتور. لا ليميت تاع الدينوميناتور هي n à la puissance p هي plus l'infini غتعطينا k على plus l'infini اللي هي 0. دونك هاد لا سويت هادي غنقولوا عليها راه كونفيرجونس. مزيان نمشيو عاوتاني لهاد لا ليميت هادي. La limite quand n tend vers plus l'infini تاع k على الراسين كاري دو n. لا ليميت يقال شحال هي لا ليميت تاع الراسين كاري في بلس انفيني. لا ليميت تاعها هي بلس انفيني دونك غتعطيني k على بلس انفيني اللي هي 0. دونك لا ليميت يقال 0. دونك عاوتاني هاد لا سويت هادي نقدروا نقولوا عليها راها كونفيرجنت.
مزيان. قالوا لنا تما اون بارتيكولي دونك دي كا بارتيكولي تاع هادو هما هادو هو لا ليميت كون ان تون فير بلس لانفيني تاع ان سور ان. معنى اخر هنا علاش قلنا كا بارتيكولي لان هنا خدينا البي هو 1 وخدينا الكا هي دوكا تبقى لا ليميت هي 0. وعاوتاني لا ليميت كون ان تون فير بلس لانفيني تاع 1 على او كاري ان او كاري غتعطينا حتى هي 0. وهنايا مشينا خدينا عطينا الكا 0 دونك عاوتاني غتبقى صحيحه. عطاتنا 1 على الراسين كاري دو ان لا ليميت تاع بلس لانفيني لا ليميت تاع دي بوحدها هي بلس لانفيني عطاتنا 1 بلس لانفيني اللي هي 0. دونك نقدر نقولوا بان هاد لي سويت هادو سون كونفيرجونت. مزيان شوفوا معايا داكشي اللي مكتوب تحت لا بروبوزيسيون. شنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا بان الا كانت لا ليميت كون ان تون فير بلس لانفيني تاع يو لي ان ايكال ال موان ال ايكال 0 هادشي équivaut à ou laissé seulement si la limite quand un tend vers plus l'infini الى رجعتي هاد الموان اللي ما فيهاش ان دونك عندنا الحق هنا الى رديتي بها هاد ال هذا ما فيهش ان نو ديبون با دو ان دونك نقدر نديو لها جي غتبقى تعطينا بان لا ليميت تاع ان ان ايكال ال. هنا الا كانوا لي بارونتيز وغادي تبقى صحيحه الا كانت لا فالور ابسولو. دونك سي لا ليميت تاع لا فالور ابسولو تاع يو لي ان موان ال ايكال 0 هادشي راه ايكيفو اشنو بان لا ليميت كون ان تون فير بلس انفيني تاع يو لي ان ايكال ال. دونك في هذه الحاله غنقولوا بان لا سويت يو لي ان اي كونفيرجونس. مزيان نمشيو دابا لابليكاسيون. نبداو قالوا لنا في لابليكاسيون كالكولي لي ليميت سويفونت ونبداو بلا ليميت الاولانيه. دونك on a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع 3 moins 1 sur n plus 4 على الراسين de n la limite égale 3 ونقول علاش car la limite quand n tend vers plus l'infini تاع n sur n هادي راه لا درنا لا ليميت تاعها هي 0 اي لا ليميت quand n tend vers plus l'infini تاع 4 على الراسين كاري تاع n تاع هادي تيكالا 0. دونك هادي 0 وهادي 0 غتبقى لنا لا ليميت هي 3. نمشيو لا دوزيام ليميت. La deuxième limite, on a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع 2 racine carrée de n plus 7 على 3n moins 2. دونك هي la limite quand n tend vers plus l'infini تاع شنو غادي ندير هنا؟ غادي هنا نفاكتوريجي بالراسين دو ان وهنا غادي نفاكتوريزي حتى هي بالراسين دو ان. علاش؟ لان الا مشينا عوضنا غنلقاو فورم ان ديتيرميني اللي هي بلس لانفيني على بلس لانفيني. الا مشينا عوضنا فهادي غنلقاو بلس لانفيني على بلس لانفيني. مزيان دونك اش غندير هنا؟ غنمشي نفاكتوريزي الفوق بالراسين دو ان. دوك عطاتني الراسين دو ان لو تو فاكتور شحال غتبقى 2 بلس وهنا ما عنديش الراسين دو ان دونك غادي نقسم على الراسين كاري دو ان. مزيان وإلا رديتو معايا البال اشنا هي ان؟ الان دونك ان راه طون فير بلس انفيني دونك ان غتكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندي الحق نكتب هي راسين دو ان فوا راسين دو ان. دونك غادي نطبقها. شنو هي ديك ان؟ هي الراسين دو ان فوا الراسين دو ان. دونك غادي نفاكتوريزي بواحد الراسين دو ان غتبقى لنا هي 3 الراسين دو ان موا وهنا ما عنديش الراسين دو ان فاكتوريزيت بها خصني نديفيزي عليها. نتمنى هادشي يكون مفهوم. غادي نسامبليفي ملي غادي نسامبليفي ما غيبقاش هاد الشكل هاد لا فورم انديتيرمين ولا ليميت غتكون ايكال 0 ونقول علاش كار لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع 7 على الراسين دو ان هادي لا ليميت تاعها هي 0 اي لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع الراسين دو ان غتعطينا هادي هي بلس لانفيني اي لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع 2 على الراسين دو ان هادي غتعطينا 0. يلا تبعوا معايا هادي الليميت تاع 0 دونك الليميت تاع النوميناتور غتبقى فيها هي 2 دونك هنا الليميت هي 2. مزيان هادي الليميت تاعها هي 0 وها الليميت تاعها هي بلس لانفيني. بلس لانفيني فوا 3 غتعطينا بلس لانفيني بلس لانفيني موان 0 هي بلس لانفيني غتعطينا 2 على بلس لانفيني اللي هي 0. مزيان
نمشي لا ليميت 3. مزيان. كاتخ ان كاري بلس دوزان بلس هادشي كامل موان دو ان. راه رديتوما البال هادي فيها الراسين كاري والداخل عندي بولينوم دو دوغري 2. عندي الراسين دوزيام وهنا عندي بولينوم دو دوغري 2 وعندي هنا موان واحد البولينوم دو دوغري 1. دونك في هاد الحاله اشنو غادي دير؟ كتمشي تكالكولي الراسين كاري تاع 4. الراسين كاري تاع 4 ايكال 2. كي دايره هاد 2 مع هاد هنايا غنشوف هنا الكوفيسيون تاع ان كنشوف لا فالور ابسولو تاع الكوفيسيون. واخا اول حاجه شنو غندير بعدا؟ غنمشي نعوض. غنلقى لا ليميت تاع هادي هي بلس انفيني. عطاتني بلس انفيني بلس انفيني بلس 1 هي بلس انفيني. دونك لا ليميت تاع هادي هي بلس انفيني. الراسين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني. هنا بلس انفيني في موان 2 تعطينا موان لانفيني. دونك هادي راه فيها فورم انديتيرميني اللي هي بلس انفيني موان لانفيني. فورم انديتيرميني. مزيان. شنو غادي دير هنايا؟ هادي عندي عندي الراسين 2 الراسين كاري تاع بولينوم دوغري 2. عندي هنا بليز او موان بولينوم دو دوغري 1. غتمشي هنايا بعض المرات غير كدير لا فاكتوريزاسيون و كيتحيد لا فورم انديتيرميني، وبعض المرات كتحيد هادي وكتلقى راسك تحطي في هاد لا فورم هادي. مزيان. دونك من الاول حنا غنعرفوا اش غنديروا. غتمشي تشوف الراسين كاري تاع هاد الكوفيسيون هو 4 كي داير مع هاد كي داير مع لا فالور ابسولو تاع هاد الكوفيسيون دو ان متساويين. دونك هنايا راها ما خارجاش الا درتي لا فاكتوريزاسيون غطيح في هاد غتحيد هاد لا فورم وغتصدق راسك تصدق طيح في هاد لا فورم هادي. دونك شنو غنديرو؟ خصنا نضربو في لا كونجوغي. يلا غنديرو هي لا ليميت ايتيكال هي لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني. انا غادي نضرب في لو كونجوغي ونقسم عليه. انا غنقسم على لو كونجوغي تعطيني هي 4 ان كاري بلس 2 ان بلس 1 لو كونجوغي تاع ا موان بي هو ا بلس بي. دونك غتعطيني هنا بلس 2 ان. دونك هنا قسمت. دوكا غنضرب ملي غنضرب هنا في لو كونجوغي غتعطيني ايدونتيتي روماركابل. غتعطيني هادشي او كاري غادي يمشي الراسين كاري مع او كاري غتبقى لنا هي 4 ان او كاري بلس 2 ان بلس 1 موا شنو موا هادشي او كاري غتعطينا هي 4 ان كاري. غتمشي لنا هاد 4 ان كاري مع هادشي غتبقى لنا ايتيكال على ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع شنو تاع 2 ان بلس 1 كلشي على مزيان. دونك نشوفوا واش تحيد لا فورم انديتيرميني ولا لا. لا ليميت تاع هذه هي بلس انفيني هي بلس انفيني. لا ليميت تاع هذه هي بلس انفيني ولا ليميت تاع هذه بلس انفيني. دونك راه باقا عندنا هاد لا فورم هذه بلس انفيني على بلس انفيني. دونك اش غادي ندير هنايا؟ غادي نمشي هنا نفاكتوريزي بان وغنمشي هنا لداخل نفاكتوريزي بان. دونك عطاتني هي لا ليميت كون ان طون فير بلس انفيني. غادي هنا نفاكتوريزي بان عطاتني ان فاكتور تاع 2 بلس ان سور ان. مازال لو 2 على غنمشي لداخل وغنفاكتوريزي بان كاري. دوك غنعطيني ان كاري فاكتور تاع 4 بلس 2 ان على ان كاري اللي هي 2 على ان بلس 1 على ان كاري. مزيان بلس 2 ان. دوك هنا غنفرق. غتعطيني هنايا عندي البرودوي هنايا عندي هنا البرودوي. دوك عطاتني هي الراسين تاع ا فوق الراسين تاع بي. عطاتني تما الراسين تاع ان كاري وما تنساوش هي لا فالور ابسولو تاع ان وما تنساوش راه ان راه بوزيتيف راه ان طون فير بلس انفيني. دوك عطاتني هي ان. دوك عطاتني ان فوا شنو هنا الراسين تاع ان كاري غتعطيني هي ان غيبقى غير الراسين تاع داكشي الاخر هي 4 بلس 2 سور ان بلس 1 على ان كاري ها هي بلس 2 ان. مزيان تيكال على ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع شنو
تاع ان لو تو فاكتور تاع 2 بلس 1 سور ان لو تو على ان فاكتور تاع الراسين كاري تاع 4 بلس 2 سور ان بلس 1 على ان كاري بلس 2. علاش؟ لان فاكتوريزيت ب ان. غادي نسامبليفي وغيمشي هاد لا فورم هادي ما غاديش تبقى. دونك لا ليميت ايكالا شحال؟ لا ليميت ايكالا عطاتني لا ليميت تاع 1 سور ان كون ان طون فير بلس انفيني. لا ليميت تاع هادي هي 0. لا ليميت تاع هادشي هي 0. لا ليميت تاع هادي هي 0. لا ليميت تاع هادي هي 0. دونك شحال تبقى لنا؟ دونك هنا عطاتينا الراسين كاري تاع 4 هي 2. 2 بلس 2 هي 4. وهنا عطاتينا بنا اخر هي 2 سور 4 اللي هي 1 سور 2. دونك لا ليميت ايكالا 1 سور 2. ونتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غندوزو لا ليميت 4. La limite quand n tend vers plus l'infini تاع n au carré moins 3n plus 4 le tout à la n carré plus 5n plus 7 égale à la limite quand n tend vers plus l'infini تاع شنو غندير هنايا؟ غادي نمشي هنا. دونك الا عوضنا هنايا غنلقاو لا ليميت، غنلقاو هنا فورم انديتيرميني وغنلقاو هنا فورم انديتيرميني. نقدروا نقولوا بان لا ليميت تاع هادي هي بلس انفيني وهنا بلس انفيني. دونك اش غندير هنا؟ غادي نفاكتوريزي هنا بان كاري وهنا بان كار. دونك تعطينا 1 بلس هنا ما عنديش ان كاري، دونك غادي نقسم عليها. تعطينا الموان 3 ها هي، وغتعطينا ان على ان كاري. غادي تفاكتوريزي، غادي تسامبليفي بواحد ان تبقى لك لتحت ان، وغادي تسامبليفي لان هادي كانت ان كاري. مزيان. بلس 4 على ان كاري لو تو على بنفس الطريقه غادي نفاكتوريزي بان كار. دونك غتعطينا 1 بلس غتعطينا 5 ان على ان كاري، وغادي تسامبليفي غتبقى لنا هي 5 على ان بلس 7 على ان كار. غادي تسامبليفي وغادي تمشي حيت هنايا كان واحد لا فورم انديتيرميني اللي هي بلس انفيني على بلس انفيني. دونك ايكال لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع 1 moins 3 sur n plus 4 على n carré le tout على 1 plus 5 sur n plus 7 على n carré. لا ليميت غنقول لكم يتيكالا 1 sur 1 اللي هي 1 ونقول لكم علاش. كار لا ليميت كون n tend vers plus l'infini تاع 3 sur n égale 0. لا ليميت عاوتاني كون n tend vers plus l'infini تاع 4 على n carré égale 0. ولا ليميت تاع quand n tend vers plus l'infini تاع 5n égale 0. و لا ليميت quand n tend vers plus l'infini تاع 7 على n كاري هذه حتى هي égale 0. دونك غتبقى لك 1 على 1 هادشي كامل لا ليميت تاعو égale 0. تبقى لك 1 على 1 اللي هي 1. دونك لا ليميت égale 1. ونتمنى هادشي يكون مفهوم. نمشي دابا لا ليميت 5. لا ليميت 5 on a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع شنو؟ تاع n plus 4 le deux facteurs تاع moins 3 n carré plus 1 le tout على 5n à la puissance 3 plus 8n. Donc la limite est égale à quand n tend vers plus l'infini. غنمشي هنا نفاكتوريزي ب n هنا. دونك لا ليميت تاع هادي شحال؟ عطاتينا بلس انفيني مع الموا عطاتينا موال لانفيني. وهنا بلس لانفيني بلس 4 هي بلس لانفيني. بلس لانفيني في موال لانفيني عطاتينا موال لانفيني. ولا ليميت تاع هادشي عطاتينا هي بلس لانفيني. دونك عطاتنا فورم انديتيرميني. شنو غادي ندير؟ غادي نمشي هنا نفاكتوريزي ب ان، وهنا غنفاكتوريزي ب ان كاري، وهنا غنفاكتوريزي ب ان لا بيسونس 3. يلاه تبعوا شنو غيوقع. غنفاكتوريزي هنا ب ان. دونك عطاتينا 1 بلس 4 سور ان. مزيان. فوا وهنا غادي نفاكتوريزي ب ان كاري. دونك عطاتينا موان 3 بلس 1 على ان كار لو تو على نفاكتوريزي ب ان لا بيسونس 3. عطاتينا 5 بلس 8 ان على ان لا بيسونس 3.
دونك ان فوا ان كاري هي ان لا بيسونس 3 يبقى 1 بلس 4 سور ان فوا موان 3 بلس 1 على ان كاري لو تو على ان لا بيسونس 3 لو تو فاكتور تاع 5 بلس 8 على ان كاري. دوك غتمشي لنا هادي مع هادي، دوك ما غيبقاش هاد لا فورم هادي ما غاديش تبقى. دونك لا ليميت ايتيكال شحال؟ لا ليميت غنقول لكم ايتيكال هنا 0 وهنا 0 وهنا 0. دوك غتبقى لنا 1 في موان 3 اللي هي موان 3 على 5. ونقولوا علاش كار لا ليميت كون ان طون فير بلوس لانفيني تاع 4 سور ان ايكال 0 اي لا ليميت كون ان طون فير بلوس لانفيني تاع 1 على ان كاري هادي تا هي ايكال 0 اي لا ليميت كون ان طون فير بلوس لانفيني تاع 8 على ان كاري تا هي ايكال 0. دونك الا حسبتي غتعطيك هنا 1 بلس 0 اللي هي 1 في موان 3 اللي هي موان 3 على 5. مزيان وندوزو لا ليميت 6. ايتيكال على لا ليميت ما بقاش لي ليسباس بزاف فين نكتب. دونك هنا الا مشينا عوضنا غنلقاو بلس انفيني موال انفيني. دونك الا مشينا عوضنا غنلقاو بلس انفيني موال انفيني اللي هي فورم انديتيرميني. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ الفاكتوريزاسيون ما خداماش. علاش؟ لان غنحيدو من هاد لا فورم وغنزقو طايحين في هاد، حيت كاينه الفكره تاع ليدي تاع هنا نمشي نفاكتوريزي بالراسين ان وهنا بالراسين ان، ولكن ردي في البال راه ميم كويفيسيون تاع الان تما. دونك شنو غنديرو؟ نضربو في لو كونجوغي من الاول. دونك ها هو ليليمون، ها هو الكونجوغي تاعو. دونك لو كونجوغي تاع ا موان بي هو ا بلس بي، و الا ضربناه في لو كونجوغي خصنا نقسمو عليه. مزيان. دونك ا موان بي فاكتور تاع ا بلس بي راه ما تنساوش راه كنضربو في لو كونجوغي باش تخرج لنا ايدونتيتي ماركابل. دوك غتخرج لي هادشي او كاري اللي هي ان بلس 3. علاش؟ لان او كاري غيمشي مع الراسين كاري موان هادشي او كاري. غرد البال عافاك هنا ضروري خصك دير لي بارونتيز، الا ما درتيش لي بارونتيز مشات لا ليميت على الراسين تاع ان بلس 3 بلس الراسين تاع ان بلس. دونك هنا ان موان ان هي مشات 3 موان 2 اللي هي 1. علاش؟ لان هادشي ايكالا ان بلس 3 موان ان موان 2. ان مشات مع موان ان و 3 موان 2 هي 1 على الراسين كاري تاع ان بلس 3 بلس الراسين كاري تاع ان بلس 2. و لا ليميت ايكالا 0. نقول لكم علاش. كار لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع الراسين دو ان بلس 3 بلس الراسين تاع ان بلس 2 ايكالا بلس لانفيني. حيت بلس انفيني بلس 3 هي بلس انفيني، الراسين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني، بلس انفيني بلس هي بلس انفيني، الراسين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني، بلس انفيني بلس انفيني هي بلس انفيني. دوك عطينا ان بلس انفيني اللي هي 0. مزيان نمشي لا ليميت 7. في لا ليميت 7 قالوا لنا اون لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع شنو؟ تاع ان بلس 1 فوا الراسين تروازيام تاع 1 على ان لا بيسونس 5. دونك هادي راه فيها فورم انديتيرميني. ان بلس انفيني نمشي فيما لقيت انا نعوضها بلس انفيني، بلس انفيني بلس 1 هي بلس انفيني، وهنا غتعطينا 1 على بلس انفيني اللي هي 0. دونك لا فورم اللي في هادي راه هي بلس انفيني في 0. يلا تبان شنو غندير؟ ايتيكال على ليميت كون ان طون فير بلس انفيني تاع ان بلس 1 فوا الراسين تخوازيام تاع شنو؟ تاع 1 على الراسين تخوازيام فوا لا الراسين ان لا بيسونس 3 فوا ان او كاري. هاديك لا بيسونس 5 هاديك لا بيسونس 6 فرقتها درت هي ان لا بيسونس 3 فوا ان لا بيسونس 2. مزيان. دونك ايتيكال على ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني
هنايا غادي نفرق، غتعطينا هي الراسين تروازيام تاع على ان لا بيسونس 3 فوا الراسين تخوازيام تاع على هاد. مزيان، ما درت والو غير هنا ا على بي او ان على ا فوا ان على هادي تيكالا هي ان على ا فوا ان على بي. هي اللي طبقت هنايا وفرقتهم، من بعد فرقت الراسين تروازيام تيكالا ليميت كون ان طون فير بلوس لانفيني تاع ان بلوس ان. هادي شحال عطاتينا؟ هادي الراسين تخوازيام دو ان هي ان، و الراسين تخوازيام تاع ان لا بيسونس 3 هي ان. عندنا هاد القاعده هادي، الراسين تخوازيام تاع ان لا بيسونس 3 راه هي ان هاهي فوا الراسين تخوازيام تاع ان على ان او كار. غادي نمشي هنايا غادي نفاكتوريزي بان. دوك عطينا هي لا ليميت كون ان طون فير بلوس لانفيني تاع ان فاكتور تاع ان بلوس ان سور ان فوا ان سور ان فوا الراسين تخوازيام تاع ان على ان كار. دوك غتمشينا هنا ان كاينه في النوميناتور وهادي كاينه في الدينوميناتور وعندي البرودوي، دوك غادي تسامبليفيا. مزيان، ونمشي دابا نعوض لا ليميت. دوك لا ليميت تاع هادي هي زيرو، ولا ليميت تاع هادي هي زيرو، ولا ليميت تاع ان هي ان. دوك تعطينا لا ليميت هي شحال؟ هي ان بلوس زيرو فوا زيرو اللي هي زيرو. نتمنى هادشي يكون مفهوم. بالنسبه لا ليميت 8 بحالها بحال لا ليميت 3. بالنسبه لا ليميت 8 نفس ليدي مع لا ليميت 3، دونك بلا ما نضيع فيه الوقت بحالها بحال لا ليميت 3. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نخدم ندير معكم لا ليميت اير اوردر و لا مونوتوني اي كونفيرجونت، ومن بعد غندوزو لهاد لابليكاسيون هادي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.